بس انت كده وصرت توجعني وهتقلب بحر. مش انت قلت لها انك مستعد تخش الحرب حتى لو في اي خسائر؟ قلت لها قلت لها مستعد اخش اي حرب واقبل اي خساره حتى لو اخسر نفسي، لكن انت لا، انت اغلى حاجه عندي يا جاسر. انت ابني قبل ما تبقى اخويا، معقول يا جاسر؟ انت ورحاب اتفقتوا عليا. خلص الكلام، خلص. وحقق لا انا مش هسيبه، ورحمه ابويا ما هسيبه. جاسر، جاسر بص في عيني، بص في عيني كويس. أنا مش ممكن أعمل فيك كده. أنت ابني، بص في عيني يا جاسر. أنت كذاب. لا مش كذاب، بس أنت للأسف مصر تشوفها بالمشالب. كن في علمك اللي بيقلب الصورة رقبته بتتلوح وببص عليها.